كثرت عليه الأساطير ولم يرد الخلافة، الخلافة هي اللي جاته. هارون الرشيد. هذه الحلقة برعاية راعينا الدائم بيتزا هت جدة، واللي حيقدم لنا أسئلة وألغاز جدا مهمة حتكون موجودة في أكاونت الانستغرام نايف بي دي، وحتكون الهدية للفائز اللي حيجاوب على السؤال جنيه ذهب. خلينا نبدأ الحلقة. هارون الرشيد بن محمد المهدي بن أبي جعفر المنصور، يعني جده يصير جعفر المنصور، اتولد في مدينة الري سنة 145 للهجرة. هو صاحب همة حقيقي وفي صفات الحكم فعلا، حتى يقال انه ابوه كان يبغاه يخليه هو ولي العهد، رغم انه مو الولد البكر الكبير، كان ينافسه اخوه الاكبر منه موسى الهادي. ابوه من صغره كان يعطي له مهام جدا كثير، فخلاه امير للصائفة سنة 163، اعطاه ولاية المغرب، فحتى هو كان ماسك ولاية المغرب كان هارون الرشيد هو الشخص اللي يعين الولاة في المدن والمقاطعات المجاورة. في سنة 166 تم تعيين هارون الرشيد ولي للعهد، يعني بعد أخوه. في سنة 169 مات الخليفة المهدي وأصبح الخليفة الهادي هو خليفة المسلمين. الهادي كان شخصية صلبة جدا، يعني من عمره 16 سنة كان يقود الجيوش، ولما أصبح خليفة يعني استتبل الأمر وخلاص حس بسلطانه وقوته. والمشكلة اللي واجهها هي أمه الخيزران. ليه؟ لأن أم الخيزران متعودة في عهد أبوه إنها تتدخل في الحكم، فتجلس مع القواد والوزراء والأعيان، وهو ما كان يبى اللقطة دي، غير إنه كان شديد الغيرة على محارمه جدا، فلها أمه إنها تتدخل في الحكم أو تقابل أي رجل. طبعا واحدة زي الخيزران ما كانت حابة اللقطة دي إنها تكون معاها، فكانت تروح لولدها وتنصحه، بس مش من باب سيطرتها عليه، لا، بس من باب لو أبوك المرحوم كان عايش كان حيسوي زي كده. بس بعد كذا مرة وكذا محاولة الهادي فصل على أمه، قال لها إنه ليس من قدر النساء الاعتراض في أمر الملك، فعليك بصلاتك وتسبيحك. وهنا كان شيك على فكرة، مش كان ضد النسوية لا سمح الله، لا، هو كان شيك ومحترم. بس المرة الثانية فصل فصلة عشان ما انصاعت لكلامه، قال لها هنا الكلام القوي، قال لها مكانك تستوعبي كلامي، جاء الوقت انك تفهمي، مكانك تستوعبي كلامي والله، وإلا فأنفى من قرابتي برسول الله، لأن بلغني أنه وقف أحد من قوادي أو من خاصتي أو خدمي لأضربن عنقه ولا أقبضن ماله، فمن شاء فليلزم ذلك. ما هذه المواكب التي تغدو وتروح إلى بابك في كل يوم؟ أما لك مغزل يشغلك أو مصحف يذكرك أو بيت يصونك؟ إياك ثم إياك فتح بابك على مسلم أو ذمي. فكانت مولعة بين الأم وبين ولدها. وطبعا اللي جاب الطامة إنه الهادي فكر إنه يعزل أخوه الرشيد من ولاية العهد ويعطيها لولده الصغير. هارون ما كان رافض الفكرة دي، همه الوحيد إنه ما كان يبغى مشاكل مع أخوه، بعد يعني كده خلاص اللي هو اللي أنت تبغاه. هارون ما خلع البيع عليه لأنه الهادي يعني مات، ما حكم غير سنة و7 شهور تقريبا. والرواية تقول إنه كيف مات، إنه الخيزران أمه سممته، ورواية تانية إنه كان تعبان، فأمه طلبت من الجواري يخشوا عليه وهو نايم ويجلسوا عليه إلى أن ينقطع نفسه، موتة وسخة. تمت البيعة لهارون واستقام له الأمر في سنة 170 للهجرة. وعشان ليلة طويلة إحنا داخلين لازم نقسم بين الوضع الداخلي والوضع الخارجي. خارجيا الدول اللي كانت موجودة حوالين الدولة العباسية، رقم واحد ألد أعدائهم دولة بني أمية القائمة في الأندلس تحت حكم عبد الرحمن الداخل ويليه أولاده. اللي ما شاف حلقة عبد الرحمن الداخل لازم يشوفها. ناحية المغرب في دولة الأدارس المتمثلة في إدريس بن عبد الله بن الحسن بن علي بن أبي طالب. فرنسا متمثلة في شارل الكبير اللي راح ندلعه في الحلقة بشارمان. الروم متمثلة في قسطنطين السادس، بس اللي كان بيسوق الحكم أمه إيريني عشان قسطنطين
كان صغير. الوضع داخليا طبعا في كل بطانة حتلاقي فيها تنافس بين بعضهم البعض، كل واحد يبي يرضي الخليفة. فن التثبيط في وسائل التعريض، ويتمحور حول هارون الرشيد اسمين قويين، واحد عربي واحد فارسي، ودول الناس صراحة عندهم كفاءات جدا كبيرة، وغير انه كفاءاتهم دي كانت تورث، يعني هو العائلة دي كانت تخدم الدولة. الأولى العربية وهو الفضل بن ربيع وعائلته، ويحيى بن خالد البرمكي. طبعا ما في مقارنة في دهاء وحنكة وذكاء وقوة وصيت زي صيت يحيى بن خالد البرمكي. وعشان نعرف مين هو لازم نشرح مين هم البرامكة. تنسب هذه الأسرة إلى جدهم برمك، وهو رجل مجوسي من بلخ، وكان يخدم في المعبد المجوسي. هذا برمك كان رجل له احترامه وقوته في الأوساط الاجتماعية اللي كانت موجودة في إيران، بس ما حد يعرف إذا كان أسلم ولا لا. لما جاءت رسالة الرسول صلى الله عليه وسلم، بس ولده أسلم. فلما جاءت الدعوة العباسية اللي ابتدت في خراسان اللي هي في إيران، كان ولده خالد بن برمك أحد أكبر دعاتها وزعمائها. مع مين؟ مع أبو مسلم الخرساني، وبدأ يشغل مناصب جدا كبيرة في الدولة العباسية حتى أصبح وزير عند العباس أبو السفاح. ولما أتولى أبو جعفر المنصور خلاه مكانه، اللي هو خليك زي ما أنت، بس أضاف له بعد كده أنه خلاه والي على فارس كلها، وبعد كده ولاه على الموصل. وكان له سطوة كبيرة وحب شديد من الناس، حتى قال عنه أنه ما هبنا قط أميرا هيبتنا خالد بن برمك. وكمل والي للموصل إلى أن مات أبو جعفر المنصور. بعد كده خالد البرمكي مات في أول ولاية المهدي. بعد كده جاء ولده يحيى بن خالد. هذا يحيى كان عالم نبيل مهذب ذكي، فتربى في كنف الدولة العباسية وكان ذراع أبوه اليمين. وولى المنصور ولاية أذربيجان. أذربيجان كانت من مناطق الثغور. الثغور يعني هو الحد الفاصل بينك وبين أول عدو يجي في وجهك، يعني الحدود. وأطلق عليها هارون الرشيد اسم العواصم، يعني كلمة العاصمة دي جاية من العواصم، من الثغور. ليش دي المنطقة؟ لأنها تعصم المسلمين أموالهم ودماءهم، ودي المناطق ما تنعطي أي أحد، لازم واحد طحطوح، لازم واحد يثقوا فيه لأنه بيمسك منطقة حساسة. ولما مات المنصور خلاه المهدي، خلى يحيى، خلاه وزير لابنه والكاتب عنده. فيحيى بن خالد هو اللي ربى هارون الرشيد، حتى هارون كان يقول له أبتاه. وكان هارون أخ بالرضاعة مع أحد أبنائه واسمه الفضل، اللي يعتبر أخوه بالرضاعة من الطرفين، يعني أم الفضل رضعت هارون الرشيد، والخيزران أم هارون رضعت الفضل، فكانت علاقة وطيدة جدا. وكان يحيى بن خالد عنده أبناء، أبرزهم قلنا الفضل أخو هارون بالرضاعة، وجعفر صاحب هارون الأنختيم، أنختيم مرة يعشقه. الأخ الثالث هو موسى بن يحيى، بس ما انشهر زي اخوانه لانه كان بيشغل منصب الاستخبارات العباسيه، فكان كل شغله في الخفاء والسر. اول ما تمت البيعه لهارون اعطى كل الصلاحيات ليحيى بن خالد، وقال له قلدتك امر الرعيه واخرجته من عنقي اليك، فاحكم في ذلك كما ترى من الصواب. وفي سنه 171 اعطاه له الرشيد خاتم الخلافه. اما الفضل اخوه بالرضاعه فكان زي ما كان يحيى مع ابوه، كان ذراعه اليمين. نبدأ بأول المصاعب اللي واجهها هارون، أو خلينا نقول أكبر المصاعب اللي كانت تأرق العباسيين بشكل عام، هو إنه يعني طبعا كأنك تقول إنه العباسيين ما عندهم شغل شاغل إلا غير هم دول الناس، وهم الطالبيين أو الطالبيون، وهم من نسل سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، اللي كانوا شايفين إنه كرسي الخلافة المفروض يكون من نصيبهم، فكان بنو العباس ما يأمنوهم أبدا. بس الرشيد هنا حب يتبع سياسة مختلفة أهدى شوية، فقربهم منه وصار يكرمهم. حتى يعني من بداية الخلافة العباسية كان دائما على نسل علي بن أبي طالب عليهم حجر في بغداد، بس هارون فك الحجر عليهم. أول ما خرجهم من بغداد وسيرهم إلى المدينة انقلب عليه واحد اسمه يحيى بن عبد الله بن الحسن بن علي بن أبي طالب، وراح إلى بلاد الدليم واشتدت شوكته هناك، وجاله أتباع كثر جدا. هنا رسل أخوه بالرضاعة الفضل بن يحيى البرمكي طبعا، والفضل لما راح هناك عرف يهدي المسألة من غير إراقة دم، واشترط عليه يحيى بن عبد الله انه ياخذ الامان من هارون برسالة مكتوبة بخط يده، وفعلا هارون اعطاه له الامان، فكبر الفضل اخوه بالرضاعة في عين هارون الرشيد. يحيى بن عبد الله راح وجلس في بغداد بمعية الرشيد،
وهذا يحيى كان عنده اخ اسمه ادريس. ادريس راح المغرب واسس دولة. لما هارون عرف بالشيء ده جاب واحد اسمه سليمان بن جرير ذكي جدا وداهية، وقال له يا سليمان روح فكني من المشكلة حقت ادريس هذا. وطبعا سليمان راح عند ادريس على هيئة انه خرج على الخليفة هارون الرشيد وجاي يستجير بادريس، وجلس عنده والامور كانت تمام، وصار ياكل ويشرب وقربوا منه فعلا، الى ان سنحت الفرصة الى سليمان سمم ادريس ومات. ورجع سليمان عند هارون مبسوط ومستكليص، اللي هو سوى المطلوب. بس فين التويست؟ انه ما حد كان داري انه هذا ادريس عنده جارية كانت حامل، وجاب الولد بعد موت ادريس وسمته ادريس برضه، واسس دولة اسمها الادارسة غصبا عن الخليفة هارون الرشيد. هنا هارون كان فاصل، ليش؟ لانه في اقليمين اسلاميين راحوا من يده، عبد الرحمن الداخل في الاندلس وادريس في المغرب، والاثنين اللي هم بيطلوا على بعض تمام؟ عشان كذا كان الرشيد موسوس من الطالبين، ولو شم خبر انه في احد كان مايل لهم كان يعاقبه اشد العقوبات. واخذ عنده موسى بن جعفر المعروف بالكاظم وهو سادس ائمة الشيعة، وسجنه في بغداد الى ان مات. ما كان خلاص اللي هو مش طايقهم تماما. الصعوبة الثانية اللي كانت شوكة في حلق بني أمية، وكمان يعني شوكة في حلق بني العباس اللي هم مين؟ الخوارج، اللي كان لهم صولات وجولات مع بني أمية، لكن استطاعوا انهم يطفئوا شمعتهم. بس طلعوا في زمن العباسيين خوارج أطنخ بكثير من اللي كانوا في بني أمية. اسمه الوليد بن طريف الشاري الشيباني، هزم جيش الرشيد في أماكن عدة إلى ما الرشيد اتقروش منه والتفت يعني عليه وقال له يا ابويا في واحد من جد مسوي لنا قروشه، ورسل له احد من جماعته اسمه يزيد بن مزين الشيباني. الاثنين كانوا بيفكروا بنفس الطريقه، كانوا عاملين ميكس زي المهلب بن ابي صفره وقطرين بن الفجاءه. انبسطت عارف. فقالوا خلاص خلينا نتقابل راس براس، وفعلا نزلوا راس براس، واستطاع اليزيد انه يضرب الوليد في رجوله. طاح الوليد وبعد كده اطاح عليه بسيفه وقطع راسه وارسله الى الخليفة. وانتهى هارون الرشيد من ألد أعدائه من جهة الخوارج. في واحد ثاني طاحس مرة اسمه رافع بن ليث بن نصر بن سيار، نعم جده الطحطوح الكبير في خلافة بني أمية. هذا رافع من جد طاحس ومجنون ويلعب بالدين على كيفه، تمام؟ في شخص ثاني اسمه الأشعث الطائي، كان متزوج واحدة مرة حلوة وعنده فلوس مرة كثيرة. زوجها هذا الأشعث غاب عنها وما صارت تعرف له طريق ولا تعرف له أي خبر، فطفشت طبعا وسابها في منطقة سمرقند. مين عرف بهرجة إنه واحدة حلوة وعندها فلوس مرة كثير؟ رافع. يقوم يرسل لها ناس يقولوا لها إنه في واحد اسمه رافع عنده الحل في يده إنه يفكك من زوجك الثاني اللي هو أنت ما أنت عارفه له طريق. قالت لهم كيف طيب؟ قال إنك تكفري بالله وتكشفي شعرك قدامه، وبعدين تتوبي وتسلمي، بعدين هذيك الزواج الأولى ما تنحسب عليكي يقدر يتزوجك. وفعلا سوت هذا الكلام. مين عرف بالموضوع اول؟ يعني ما تزوجت الفرحه ما تمت، قام زوجها الاولاني عرف اشعث، قام رسل لهارون الرشيد، وهارون هنا اتصدم، فامر هارون بالفصل بينهم، يعني تصير زي اخته، ويجلدوا قدام الناس ويسجنوا. صار الكلام هذا بس ما استطاع انه يسجنه لانه رافع هرب وقتل والي سمرقند، وبايعوا الناس واستفحل امره. وكان الوالي في خراسان اسمه عيسى بن ماهان. هذا عيسى بن ماهان واحد فاسد، ورافع قد قتل له ولده. عيسى ذا خاف منه وشرد لمدينة بلخ. هنا هارون عرف ونقم على عيسى وعزله بطريقة سيئة، ورسل له واحد اسمه هرثمة بن أعين، سجن عيسى وصادر كل أمواله ورسله مع أهله إلى بغداد، لأنه أنت كيف تسيب الولاية حقتك من غير ما تستأذن؟ بس رافع ذاك طاحس مرة. هرثمة وقتها صار والي ومتولي هرجة رافع، بس ما قدر عليه، وما تم خضوع للدولة العباسية إلا في عهد المأمون ولد هارون الرشيد، مو ولده اللي جاء بعده كحاكم، لا الأخ الثاني، شخص طاحس كان. هذه إحدى المشاكل. في شخص ثاني كان عامل قلق لهارون الرشيد، وهو مين؟ هو عبد الملك بن صالح بن علي بن عبد الله بن العباس. يعني ده الشخص يعتبر في درجة، يعني مو أي عباسي، عباس في درجة السفاح والمنصور. وجاءت خبرية لهارون الرشيد انه بدأ هذا الشخص يطالب بالخلافة، ويقال انه البرامكة كانوا بيساعدوه. بس مش هنا القصة. القصة انه اللي كانوا شاهدين على عبد الملك انه بيطلب بالخلافة
هو خادمه يعني ذراعه اليمين وابنه اللي من صلبه. هارون الرشيد لما مسك عبد الملك قام له أكفرا بالنعم وجحودا لجليل المنة والتكرمة؟ فرد عليه عبد الملك قال له وما ذاك إلا بغي حاسد نافسني فيك مودة القرابة وتقديم الولاية. فقام هارون قال له طب تمام، دخل الخادم حقه اللي يشهد عليه واسمه قمامة، تمام، وقال له هارون قل له لا تخاف أنا وهو واقف. قام قال أقول إنه عازم على الغدر بك والخلاف عليك. فرد عليه عبد الملك قال وكيف لا يكذب علي من خلفي وهو يبهتني في وجهي. فقام هارون الرشيد قال له طيب جيبوا ولده. فرد عبد الملك هو مأمور أو عاق مجبور، فإن كان مأمورا فمعذور وإن كان عاقا ففاجرا كفور. أخبر الله عز وجل بعداوته وحذر منه بقوله إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم. فقام هارون الرشيد وقام قال له أما أمرك فقد وضح ولكني لا أعجل حتى أعلم الذي يرضي الله فيك فإنه الحكم بيني وبينك. فقام رد عليه عبد الملك رضيت بالله حكما وبأمير المؤمنين حاكما فإني أعلم أنه يؤثر كتاب الله هواه وأمر الله على رضاه. بعد كده يعني حصلت كذا مقابلة معاهم، بس بعد تحقيقات الرشيد قرر إنه يرميه في السجن. وهذه كانت أكبر المشاكل الداخلية اللي صارت. النكبة الكبرى والطاعة الكبرى هي نكبة البرامكة اللي ذكرنا بداياتهم وكيف كانوا. واللي حصل مع البرامكة نستطيع أن نقول أن هي تراكمات وتحويشة محترمة من هارون، بالإضافة أن المنافسين على رضا الخليفة كانوا كثر، فبدأ الكلام يكثر على البرامكة يعني ودائما تجري العادة في الحكم في أي زمان إنه يوم من الأيام راح أكسر السيف اللي كنت أضرب به، ده طبيعي بكل أعدائه والناس المقربين لي، وهذا هو الحاكم. طيب إيش هي التراكمات والعداوة اللي طلعت من بعد حب جدا شديد؟ الفلوس، الصرفيات، كرم، وسيط الخليفة، وباختصار انه ما ينفع احد صيته يكون اعلى من صيت الخليفة وهو موجود، والبرامكة وصل صيتهم مرة كبير، واسباب جدا كثيرة تكلموا عنها المؤرخين بين صدق وبين مبالغة، زي مثلا اكلت معاه انه البرامكة صار عندهم نعرة الفرس، دائما يوظفوا اصحابهم واهملوا العرب، وانه جعفر بن يحيى صديق الصدوق لهارون الرشيد وقع يعني صار يحط المكائد بين الامين وبين المأمون. واحدى الروايات تقول انه العباسة اخت هارون تحب تقول شعر، فكان جعفر البرمكي يجلس معاها، وعشان هارون يحب الاثنين فقرر انه يخليها علاقة شرعية بانه يزوجهم لبعض بس من غير ما يقربوا لبعض، وجعفر اخل بالاتفاق واتماده هو والعباسة. بس هذه انا اشوف انها رواية جدا ضعيفة، لانه اللي قبل جعفر اطمخ منه واحسن منه أبو مسلم الخرساني ما عرف يعمل اللقطة هذه، فدي أنا بستبعدها. والشعر التي قسمت ظهر البعير، فاكرين يحيى بن عبد الله اللي من نسل علي بن أبي طالب اللي خرج عن طاعة هارون وبعدين سجنه؟ يعني ومع إنه الرشيد كان نفسه يقتله بس عشان كتب له الأمان بخط يده سجنوا عند جعفر بن يحيى. قام جعفر أطلق سراحه، ولأنه البرامكة كانوا مايلين للعلويين هنا جعفر قرر إنه يطلق سراحه. فلما عرف الفضل بن ربيع اللي يعتبر منافس للبرامكة في حب هارون الرشيد وانه كان عربي، فقام الفضل قال لهارون على اللي سواه جعفر. جاء هارون عزم جعفر على الاكل وهم بياكلوا، فقام قال له انه هارون كيف حال يحيى بن عبد الله؟ فقال له جعفر تمام. قال له سألتك عن حاله كيف حاله؟ فجعفر عرف انه خلاص هارون لقط الهرجة هذه، فمنها سكت هارون الرشيد وبعدين قال لنفسه أنا لازم أتخلص منه، جعفر صديقه الأنتيم اللي مرة يحبه، وفعلا قتله وراح شرد كل البرامكة وباع كل قصورهم وصادر كل أموالهم. في اتهامات كثير كانت تيجي للبرامكة، بس الحق يقال أنهم كانوا رجال دولة وكانوا متعلمين وكان يعني فعليا كانوا يعرفوا يحكموا. أغلب الناس دائما يجوا يرموهم بفكرة أنه والله عشان هم فرس، والتانيين يقولوا عشان هم عرب. يعني في الآونة الأخيرة لما نجي نسمع كيف الناس يتكلموا عن البرامكة، بس الحق قال إنه لا، هم كانوا ناس مرة كويسين. طب ليش هارون الرشيد قلب عليهم؟ قلنا قصة إنه يحيى من نسل علي بن أبي طالب اللي خرجوا هي اللي قسمت ظهر البعير، بس في نفس الوقت ما ينفع سطوة واحد من رجال الدولة تعلى على سطوة الخليفة. الحاكم له هواه، في يوم من الأيام حيقلب عليك، عادي تحصل، وهذه قوانين اللعب ويجب أن نحترمها. مع انه الفضل بن ربيع كان يعني يحب احد ابناء هارون الرشيد اللي هو الامين
أم زبيدة العربية، والبرامكة كانوا يحبوا المأمون، وأمه فارسية اللي هو وخلاص وتربى عند بيت البرامكة. فالتنافس العربي الفارسي ما كان أصلا يطيقه هارون الرشيد، والحق ينقال. فهذه الشعرة التي قسمت ظهر البعير، ومن هنا انتهت نكبة البرامكة. هارون الرشيد صح انه قصته تتخللها اساطير جدا كثير، بمعنى مو اسطورة انه زي زورو ولا زي مثلا سيف بن ذي يزن، لا، هو الاسطورة انه يتخلل وانت ما انت عارف هو انسان تمام ولا انسان يعني حق جهاد وحق صلاة وحق حج، ولا هو كان حق جواري وشورت وفانيلا وكاب. فاللي هي هنا الاساطير اللي دخلت فيه. في كتاب الاصفهاني يذكر لك هارون الرشيد انه كان عربيده مقضيها، وفي كتب ثانيه عربيه تقول لك لا، انه هو كان مجاهد من الدرجه الاولى، يحج عام ويغزو عام ويصلي في اليوم 100 ركعه. فهو شخصيه تتكللها الاساطير. اما في قوه الدوله دائما نوصف انه هارون الرشيد كان جدا قوي، ما كان بقوه جعفر المنصور. ابو جعفر المنصور ما كان في قوته ولا في سطوه الدوله ولا حتى رقعه الدوله. هارون الرشيد اول ما مسك الحكم سقطت له منطقتين، يعني في منطقة الأولى اللي سقطت من العباسيين اللي هي إمارة الأندلس اللي دخلوها بني أمية ألد أعدائهم، بس الأدارس لوحدهم راحوا طلعوا دولة. رافع الخبل حفيد نصر بن سيار اللي مسك مع نفسه وصار وما خضع إلا غير في عهد المأمون. فتاريخ هارون الرشيد هو تاريخ مكهرب جدا. بس هل هو إنسان كويس؟ هو إنسان كويس، بس هل هو أقوى خلفاء بني العباس؟ مش بقوة أبو جعفر المنصور، الحق ينقال. فهنا يعني خلاص احنا وصلنا نهاية حلقتنا، ذكرنا فيها مشاكل اللي واجهها داخلين إلى أن يستتب الموضوع، وانتهاء بنكبة البرامكة، وهنا خلاص صار الحاكم الوحيد والمشرع الوحيد هو هارون الرشيد. مشاكل كثير داخليا، والعدو الداخلي كان أكبر بكثير صعوبة من العدو الخارجي. وزي ما قلنا في حلقة الحاجب المنصور، حمادة اللي راح في وقت نكبة البرامكة والمشاكل الداخلية غير حمادة اللي حيجي مع الروم ومع أوروبا. نشوفكم إن شاء الله الحلقة الجاية، وأتمنى أن هي تكون عجبتكم. لا تنسوا تشتركوا في أكاونت نايف بي دي عشان راعينا الدائم. بيتزا هات جدة مجهز لنا مفاجآت جدا حلوة، وعلى رأسها جنيه ذهب للشخص اللي حيجاوب جواب صحيح بالنسبة للأسئلة اللي راح تكون موجودة في أكاونت الانستغرام. بعد نزول الحلقة حينزل السؤال على هناك. نشوف مين الفايز. أيوة يا عريس VIP 8. ألف مبروك. وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى هي تكون عجبتكم. في الحلقة الجاية راح نتكلم عن هارون الرشيد، علاقته بالروم وبأوروبا. إذا عجبكم محتوانا يا ريت سووا شير، لايك، سبسكرايب، ولا تبخلوا علينا انكم تاخذوا اللينك وتحطوه في جروبات العيلة. ونشوفكم إن شاء الله على خير.